مليون أملاً بأن تقضي إسرائيل على غزة. أحمد الشاعر الكبير أحمد فؤاد دك الذي جاء خصيصاً اليوم يحتفل معنا بإعلان حزب الدستور وسيلقي قصيدة بهذه المناسبة. احنا النهارده فين وكام؟ بكره كام؟ بعد فين؟ في كل يوم بنزور مكان، وكل يوم بنزيد عدد، وكل يوم نفتح ببان، وكل يوم بنزيد سند، وكل يوم يطلع هنا، وكل يوم ينزل هدف، وكل يوم نحمل هنا، وكل يوم نولي المدد. يا رفاقة اللي علمتوا الصلابة للحجر، بندهلكم وسط الكآبة والرتابة والضرر، يا مقربين الفجر نور ومطلعوا، مدوا المسامع في المجامع واسمعوا صرخة مغني الحي من جوف العلم، اتجمعوا اتجمعوا اتجمعوا. يكترهم يخليهم يجمع شملهم بيكي يتمم فرحتك بيهم. صباح الخير على اولادك، صباح الياسمين والفل، تعيشي ويفنوا حسادك ويسقوهم كساد الذل. وبلغ يا سمير غطاس يا ضيف المعتقل الثانوي بصوتك ده اللي كله نحاس، صباح الخير على الثانوي واهلا بيكوا في القلعه وباللي في الطريق جايين. مدارة مصر ولادة
وفيها الطلق والعالة هتفضل شمسها طالعة برغم الله. بكلمة نجم الجميلة بيثبت انه حزب مصر العظيمة.